السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو هذه غادي نشرحوا لا غليكوليز. بطبيعه الحال لو كور ديال لا بيوشيمي ميتابوليك اس 4 كاينه لونزيمولوجي هذيك ابخي ان شاء الله. مي حنا غادي في هاد لي 3 فيديو غادي نقادو لا بيوشيمي ميتابوليك اس في اس 4 سيسيون 2 بارتي دي غليسيد. غنديرو لا غليكوليز وغنديرو سيكل دو كريبس وغادي نديرو شين ريسبيراتوار. نبداو على بركه الله. عندي واحد جوج ديال العلماء هما اللي داروا هادشي كاع، سميتهم أمدي ميروف. هما اللي داروا الجليكوليز. مي اون جينيرال حنا متيهموناش هما تيهمش يهمنا. اون جينيرال الجليكوز غادي نحولوه علاش البيريفات بلس ا تي بي. بيريفات بلس ا تي بي انرجي. بطبيعة الحال ما بين الجليكوز والبيريفات كاينين دي رياكسيون تيتسموا هاد لي رياكسيون سون دي رياكسيون دو لا غليكوليز. مزيان. فوالا دي زانفو على لا غليكوليز. لا غليكوليز est un voie métabolique d'assimilation du glucose. يعني تا واحد الفوا métabolique d'assimilation du glucose. يعني اش تنديرو للجليكوز؟ تنديرو ليه une destruction un catabolisme يعني تنديغراديوه et de production d'énergie باش نقادو l'énergie. en général هادشي علاش تنستعملو حنا الجليكوز تناسيميليو وتنستهلكوه. se déroule dans le cytoplasme. مزيان، عقلوا على المعلومة مهمة. تطرا في السيتوبلازم. ne nécessite pas de deux. ما خصهاش l'oxygène كاع rien. est un mécanisme de régénération d'énergie. نعاودو نقادو به l'ATP de régénération. Voilà les étapes ديال لا غليكوليز. دونك الا عندك شي بورطابل ولا شي حاجه طفيه وركز هنايا. دونك عندنا الجليكوز. الجليكوز تتكون من 6 ديال لي كربون. بروميي كربون، دوزيام، 3، 4، 5، 6. جليكوز وهاد جي هي جليكوز ابريفياسيون اختصار. المهم هاد الجليكوز هذا غادي يتحول ليا لاش؟ غادي يتحول ليا الجليكوز 6 فوسفات. جليكوز بقات هي جليكوز ولكن زادني واحد الفوسفات ها هو 6 فوسفات. زادني فوسفات في كربون نيميرو 6. 1 2 3 4 5 6. هاو كربون نيميرو 6 زادني فيه فوسفات هاهي. يمكن لك تكتب به بي عوض بي او 2 موان 3 كتب نتا هي بي. المهم في الكربون زادتني فوسفات. شكون اللي زاد منين جاني هاد الفوسفات هذا؟ وشكون اللي زادو ليا؟ جاني من لا تي بي. ادينوزين تري فوسفات في 3 لي فوسفات، ولا ا دي بي ادينوزين دي فوسفات. يعني مشى لي واحد الفوسفات كانوا 3 تري ولاو دي ولاو جوج. دونك هذاك الفوسفات اللي مشى ليه لصقناه هنايا في الكربون 6. حطيناه في الكربون 6. شكون اللي حطو في الكربون 6؟ عطاتو واحد لونزيم سميتها اكزوكيناز. هاد لي زيكزوكيناز هما واحد لي بروتين تيهزو ليك واحد الفوسفات من واحد البلاصه ويحطوه في بلاصه اخرى. خاصين في الفوسفوريلاسيون هما. علاش قلنا اكزو؟ حيت عندي هنا جليكوز تكون من 6 الكربون. اكزو هي 6. وممكن لك انت عوض اكزو تكتب جليكو حنا جليكوز. دونك جليكو كيناز. دونك مزيان. ندوزو لحاجه اخرى. هي لا بريفيزيون جليكوز 6 فوسفات عوض نكتب هاد الكتابه كامله تكتب لي جي سي بي جليكوز 6 فوسفات. ندوزو تاني. هنا جليكوز 6 فوسفات هنا ولا فريكتوز 6 فوسفات. يعني تبدلت لي كومبوزي جلوكوز ولا فريكتوز، اما الفوسفات بقى في نفس البلاصه. شكون اللي دار لي هاد لا رياكسيون؟ هي فوسفو جلوكوز ايزوميراز. هذا جلوكوز فيه الفوسفات سميناه فوسفو جلوكوز ايزوميراز. ايزوميريزاسيون هي يعني قلبنا. اش اللي تقلب؟ عندك كربون 1 وكربون 2 هما فاش طرا سميتو فاش طرات ليزوميريز. اما هاد الشيء هذا بقى هو يعني هاد لا فونكسيون الديد تبدلات ما بقاش فونكسيون الديد. الفريكتوز باش يتميز على الجلوكوز عنده فونكسيون سيتون. هما بحال بحال هذا عنده فونكسيون سيتون هذا عنده فونكسيون الديد. هذا كربون 1 فاش كاينه لا فونكسيون الديد وهذا كربون 2 فين كاينه لا فونكسيون سيتون. مزيان. دينا هاد اش هادي الفوق وهاد اش هادي الفوق ولات عندي سي او اش سي اش 2 حيت دينا حتى هاد اش هادي هنا. وهنا بقات هي سي او بوحدها درنا لها واحد دوبل ليزون باش تعطيني فونكسيون سيتون. دونك هاكا عقلوا حفظوا هاكا بتحفظ الفريكتوز هاكا الجليكوز بجوجهم. يا هذا الجليكوز باش تحفظوه عنده فونكسيون الديد وعنده او اش. او اش كاملهم في اليمين ولكن في كربون 3 عنده اش. اما الفركتوز حتى هو نفس القضيه. كربون 3 عنده اش اللي ما باقي كلشي او اش ولكن عنده في الكربون 2 فونكسيون سيتون. اما 1 راه بحال 6 بحال 6 هنايا كربون 6. هاكا بتحفظوهم وهاد الستركتور خصكم ضروري تكونوا عارفين. ندوزو حاجه اخرى. هاد الفريكتوز 6 فوسفات
ولا ليا فريكتوز ان 6 بيسفوسفات، تزادوا فوسفات اخر، كان هي في 6، كان هي في 6 الفوسفات، تزادوا فوسفات اخر في كربون 1، وتسمى بيسفوسفات. حيت كاينين لي فوسفات في دو كربون ديفيرون، دونك كان في نفس الكربون بلي تسمى دي فوسفات. المهم هادي هي معلومه. تاني حاجه اخرى، الانزيم اللي سمحت ليا ندير هاد القضيه هي فوسفو فريكتو، حيت هذا غلوكوز، هذا فريكتوز عفوا، في الفوسفات مسمينها فوسفو فريكتو. ولكن عندنا كيناز. علاش؟ ما قلنا قبيله، انا كيناز هما البروتين تينتيزو لك فوسفات تيحطو في بلاصه اخرى. انا ا تي بي نفس القضيه، ملي نجيبو الفوسفات غنجيبو من ا تي بي بطبيعه الحال. انا ا تي بي ولا ا دي بي، داك الفوسفات اللي مشى ليه حطيناه في كربون نيميرو 1، هو يولي لي هذا فريكتوز ان 6 بيس فوسفات. صافي ساهله القضيه. هنا خصكم تردوا بالنا الدولاز، يعني بدنا نرد كلشي الديد، ولكن هنا بدنا ننتقل من لي زيكزوز، يعني من 6 لي كربون عندي ناكل، من 6 لي كربون بدنا نولي داخل 100 بثلاثه لي كربون. ها انتم عندي هاد الفريكتوز هذا انسيس بيسوسات، هذا الكومبوزي ردوا معايا البال، بيتقسم من لوست، بيتقسم على جوج، وفي 6 لي كربون، دونك بد 3 لي كربون 3 لي كربون. ولكن ردوا معايا البال، نبدا من الاول. قلنا الترقم تيبدا من الفوق، ولكن ملي نقسمو انايا الترقم ما باقيش يبدا من الفوق، اي ملي نقسمو من هنا الترقم يولي تيبدا من هنا. 1 2 3، وهاد 1 هذا كربون 1 هنا، ها هو، وهذا كربون، هاد الفونكسيون هادي ها هي راه نمو 2، و 3 هو هذا، ها هو. و تيتسمى هاد الكومبوزي هذا ديهيدروكسياسيتون فوسفات. مزيان. ندوز لاخر، نفس القضيه الدولاز، ولكن هذا بيترقم، قسمنا قلنا من لوست، هذا بيترقم من لهنايا 1 2 3 وقلبناه، عطينا 1 2 3، هذا بيترقم عادي من هنا 1 2 3، ها هي 1 2 3. فونكسيون، هاد فونكسيون الديد، انا كان عندي سي او اش، دينا هاد اش هادي طلعناها الفوق لهنايا باش نحصلوا على ديريكسيون، باش نحصلوا على سي او اش 2 اش، عندنا كاينه هي اش او اش، دونك خاصها اش اخرى طلعناها، ولات هادي فونكسيون الديد. مزيان، هي سي اش 2 سي اش سي اش او سي اش او اش. هنا خص تكون نورمالمون هي هاديك. وهنا فوسفات كاين في الكربون 3. مزيان، وهادي تيتسمى غليسيرالديد 3 فوسفات. هذا هو اللي بيدخل ليا المرحله الثانيه، دونك هذه المرحله الاولى ديال الجليكوليز، المرحله الثانيه دابا نشوفوها من بعد. المهم قلنا بان هذا عطاني جوج لي كومبوزي، ولكن هاد ديهيدروكسينوفوسفات هاد تا هو بدورو بيتحول للغليسيرالتروفوسفات، يعني بيولي عندي جوج الغليسيرالتروفوسفات، هذا هو الاول بيقدر يشغل وبيدخل في السيكل الاخر. من يسالي يتبعوا هذا يتحول نفس يتحول تا هو بنفسه، هذا ديهيدروكسينوفوسفات يتحول للجي 3 بي، وغادي يتبع تا هو نفس المسار ديال هذا في الاول. مزيان نكملوا. قلنا بان هاد جي 3 بي هو اللي بيدخل هو الاول، ابخي بيتحول تاني هاد ديهيدروكسيتون فوسفات بواحد لونزيم سميتها تريوز فوسفات ايزوميراز، بيتحول تا هو للغليساتروفوز وبيتبع نفس المسار اللي تبعو هذا في الاول. نشوفوا هذا هو الاول. قلنا هاد جي 3 بي لو غليسيرالديد 3 فوسفات غادي تحول ليا لاش، غادي تحول ليا ل 1 3 بيس فوسفوغليسيرات. 1 3 يعني كانت 3 فوسفات ولات 1 3، يعني زادتو واحد في كربون 1، زادتو واحد الفوسفات. مزيان. منين جاتو ديك الفوسفات؟ كانت هي دايره تدور في السيتوبلازم، هادي هي اللي قلبت على لقيت هاد المعلومات. هي كاينه في السيتوبلازم، كاينه في الميليو هكا في السيلول سميتو، وجاتو هو يهزها حتى في كربون 1. وبطبيعه الحال لونزيم اللي درت هاد القضيه سميتها غليسيرالديد 3 فوسفات ديزيدروجيناز. هاد ديزيدروجيناز درنا واحد الاكسيداسيون ديال ان ا دي بلس الان ا دي اش، ماشي اش 2 ان ا دي اش. المهم هاد ان 3 بيسفوسفوغليسيرات غادي تحولها بدورو لاش، غادي تحول ليا ل 3 فوسفوغليسيرات، بيمشي ليه هاد شتي زدناه فوسفات هنا في كربون 1 ومشى حيد. ها هو حيد، كان هنا هنا ما بقاش، هنا حيدناه. ولكن ملي حيدناه فين مشى هذاك الفوسفات؟ يا حيدناه صافي هكاك فين بيمشي؟ شوف اش طرا.
لا رياكسيون فوسفو تيو كان عندي ا دي بي ولا ا تي بي، يعني صاوبت لا تي بي هنايا، صاوبت اون موليكول دا تي بي، دونك هاني درت لينيرجي قديت واحد لا موليكول. شكون لونزيم اللي دارت لي هاد القضيه؟ هي سميتها فوسفوغليسيرات كيناز. قلنا لي كيناز هما اللي تيهزوا لك فوسفو من بلاصه وتيحطو في بلاصه، هنا داروا العكس، انا ضيعوه وهنا قدوه. مزيان. وباش واحد القضيه نسيتها في الاول، هادو هاد لا رياكسيون هادي وهاد لا رياكسيون هادي سون دي رياكسيون ايريفيرسيبل. تعني ايريفيرسيبل، ما يمكنلكش ترجع من هذا لهذا، امبوسيبل. يمكن لك تمشي ديريكت هكا، اما باش ترجع لا. علاش؟ حيت ليكسيون نضيع فيها لينيرجي، نضيع فيها لينيرجي. باش نرجع انا هكا راه امبوسيبل، سي ايريفيرسيبل. مزيان. لما باقيين اخرين ريفيرسيبل، ريفيرسيبل يمكن لك تمشي هكا ويجي هكا، كامل مال. المهم قلنا هاد الفوسفوغليسيرات كيناز هي اللي تقاد ليا ا تي بي، وتيمشي ليها هذاك لا تي بي، مشات لهداك الفوسفات من كربون 1، مشى ولا هي فوسفوغليسيرات 3 فوسفوغليسيرات، حيت عندي بالطبع في كربون 3 1 فوسفات. ندوزو هاد 3 فوسفوغليسيرات تحول ل 2 فوسفوغليسيرات. مزيان. راه نفس السميه، اش اللي تحول؟ هي البلاصه فين كاين الفوسفات. انا كان في كربون 3 ولا في كربون 2، ها هو. سهله القضيه، حتى شي حاجه صعيبه. ايوا انا بتولي او اش بطبيعه الحال، او اش 2. داكشي اس بي 3، داكشي تاع الشيمياء اورغانيك. المهم هيبريداسيون ديال الكربون. المهم هادي هي معلومه. 2 بي جي 3 بي جي 1 3 بي جي، هادو لي زابريفياسيون حسن ما تكتب السميه كبيره بحال هكا. مي كاين دي بروف تيقول لك كتب لي السميه هكا، ما تكتبليش انا هادشي. حسن انت تكتب هادشي باش تجنب كاع لي بروبليم. ندوزو لحاجه اخرى. هاد سميتو هذا دو فوسفوغليسيرات غادي تحول ليه بدورو الفوسفو اينول بيروفات. مزيان. فوسفو بقى الفوسفات في البلاصه، ولكن زدتني اينول. هاد هاد اينو هادي اش تعني؟ هاد ان ديال الدوبل ليزون، ديال هاد الدوبل ليزون كاينه ديال ترو ليزون. هاد ان هادي مختصه بالدوبل ليزون. فوسفو ان اول بيروفات. مزيان. كيفاش طرات لي هاد القضيه؟ حيدنا واحد لا موليكول ديال اش 2 يعني حيدنا إليفاسيون دون موليكول دازوزو إينولاز. تسمى لا رياكسيون ولا لونزيم ديال سميتو إينولاز، يعني زدنا واحد دوبل ليزون، زدنا واحد ديزيديغاتاسيون. حيدنا واحد لا موليكول ديال اش 2 منين حيدنا او؟ منين حيدنا اش 2 او؟ حيدناها من لهنا، هاهي. حيدنا او من لهنا، وحيدنا مع هاد اش هادي، وحيدنا مع تا هاد اش هادي. دونك حيدنا او اش هنا وهنا اش، دونك هي اش 2. وبقى لي هذا فيه سي اش 2. هاهما سي اش 2. هاد سي 3 راه الكربون 3 مرقم 3، وهذا 2 هذا 1 بطبيعة الحال. ودرنا واحد دوبليزون على حسب لابغيداسيون ديال الكربون اللي ولات اس بي 2، هي كربون 2 و 3 عندهم اس بي 2. المهم هادي هادشي شيما اورغانيك باش نقلعو عليها باش نفهموها مزيان. اش قلت لكم هكا. المهم من 2 3 1 3 غادي تتحيد الفوسفات، صافي تحيد. في الاخر ما بقاش عندي في البيريفات. لا رياكسيون اللي غادي تسمح ليا نوصل للبيريفات هي هادي. تنقاد ا تي بي. مزيان. تنقاد ا تي بي عادي، ا دي بي ولا ا تي بي. حيدنا هاد الفوسفات من لهنا، حطنا واحد الكيناز راه هما اللي فوسفو اينول بيريفات كيناز، حتى هي اللي بتجي هاد القضيه هادي ديال لونزيم. وانا لقيت البيريفات. البيريفات خصك تحفظو الستركتور ديالو. سي دوبليزون او موان ولا او، سي او فونكسيون سيتون سي اش 3. هذا هو البيريفات. دونك فهاد الطابلو كامل فهاد سميتو هذا غادي نشوف البيلون انرجيتيك. شوفوا هنايا انا ضيعت ا تي بي، انا ضيعت ا تي بي، انا قد ديت ا تي بي وهنا قد ديت ا تي بي. دونك قد ديت جوج ا تي بي وضيعت جوج، يعني زيرو ا تي بي. ولكن ما تنساوش واحد المعلومه اللي مهمه جدا نعقلوا عليها، بزاف تيوقعوا في خطا فيها. جا ديهيدروكسيتون فوسفات قلنا بنفسه بيتحول لهذا وبيمر بهذه المرحله هذه، هي بهذه المرحله، يعني بيصاوب لي ا تي بي وبيصاوب لي ا تي بي هنا. دونك هي 2 ا تي بي عندي، يعني ربحت 2 ا تي بي. ضاعوا لي في هذا الاول، صناهم ضيعهم لي هذا، وهذا عاود تاني عوض لي جوج هنا. دونك ديت 4 ا تي بي. الا جمعت هذا وهذا، هذا 2 هي 4 ناقص جوج اللي ضيعت انايا هي 2. مزيان. Enfin le bilan énergétique. مزيان.
حنا اش في لا غليكوليز اش الحصيله الطاقيه بيلون انرجيتيك اش لقينا ديال الطاقه في الاخر لقينا لو بيلون نيت هو 8 مي منين جاتني على 8 عندي 2 ان ا دي اش 2 يعني قديت جوج ديال لي موليكول عفوا ديال ان ا دي اش 2 قديت جوج هي وتعرفوا بان واحد المعلومه زعما كنحطها لكم هنا ان اون موليكول وحده اون موليكول ديال ان ا دي اش 2 تعطيني 3 ا تي بي تتساوي لي 3 ا تي بي بحال ليكزومبل ديال الاورو تعطيني ولا ان دولار ثمنه 12 12 شي حاجه ولا 11 شي حاجه درهم هنايا اون موليكول ديال ا تي بي تعطيني 3 ا تي بي اون موليكول ديال ان ا تي اش باردون تعطيني 3 موليكول دا تي بي هنا عندي 2 دونك 2 ضربهم في 3 هي 6 مزيان 6 ا تي بي 4 ا تي بي راه هي 4 ا تي بي بطبيعه الحال ولكن لا غليكوليز كيما راه شرحت لكم في سميتو ما قبل كو تنضيع جوج ديال لي موليكول دا تي بي في لا بارتي 1 دونك راه غادي نقص من لهنا جوج ديال لي تي بي دونك عندي 6 بلس عندهم 6 بلس 4 هي 10 موان 2 صافي 8 دونك بيلون نيت 8 ديال لي تي بي فهمناهم كاملين مجين غليكوز طرا على غليكوليز تعطيني بيريفات البيريفات تتعرض لحوايج اخرين يا اما لانيروبيوز اش يطرى ليه بيريفات تطرى ليه واحد لوكسيداسيون تعطيني اللاكتات وهاد القضيه ديال باش ان بيريفات تعطيني اللاكتات تطرى في لي ميسكل او كور دون كونتراكسيون ماسيف ولا اكستريم ديال لي ميسكل في دون كونتراكسيون ولا واحد لاكتيفيتي ميسكولير كبير تطرى ليا تعطيني حمض لاكتيك ولا ما بالعربيه مع بزاف المهم تعطيني اللاكتات يا اما في الميسكول كاين دي بكتيري لاكتيك تاعهم المهم في لانيروبيوز نيت بيريفا طري اوكسيداسيون عندي ايثانول هذا بالنسبه ليفيغ ليفيغ عرفنا تعطيني كحول مثل الكحول ولا شي حاجه انا قرينا في الباك لايروبيوز يعني بريزونس دو اسيتيل كوا يعني دخلنا هنا لاش دخلنا للميتوكوندري اسيتيل كوا طبعا في السيكل دو كريبس سيكل عفوا سيكل دو كريبس او بيان سميتو دابا نشوفو في الفيديو الثاني سيكل دو كريبس سميتو لا سيد سيتريك هاد القضيه هادي تطرا في لي بلونط في لي عند لي زانيمو تاهما لي زانيمو عامه لي زيتر فيفون لومان ولا لي زانيمو شي حيوان بالشعر اللي كان طرا هاد القضيه هادي حتى لي بلونط بطبيعه الحال نيسيسيت نيسيسيت دو في سيكل دو كريبس يتحول ليا وتعطيني في سيكل دو كريبس لي كومبوزي تعطيني CO2 بلس H2O بلس ATP بطبيعة الحال فورم جي دي. دابا نشوفو شنو هي لو بيلون انرجيتيك ديال سيكل دو كريبس. إلى اللقاء.